الدنيا غابة وحقك إلى الآن غابة غابة غابة. الآن الذئب يعدو على الشاة فيأكلها، القوي يأكل الضعيف. هذا اللي صاير هكذا، اللي تشوفه الآن. شوف اكو شعوب مقهورة، امم مقهورة، حقوق مهدورة. تفضل، الان اكو جماعة يعتدون صباح مساء، لكنه ما حد يقول ذولا معتدين لمجرد انهم اقوياء. الضعيف لا، مو الناس من يلقى خيرا قائلون له ما يشتهي، ولأم المخطئ الهبل. دنيا مو دنيا كلها تمشي على القانون او دنيا تنظمها الابعاد الخلقية. لا لا يا اخي، والله الامم المتحدة والمؤسسات الانسانية ثلاث ارباعها.